بعضكم يسأل يقول عن الجرذي، بعطيكم شيء عن الجرذي أو احنا نسميه أبو العريس، سموه ما شئتم. طبعا ترى ما يجي إلا مع الحمام، متعلق دائما بالحمام. الدجاج ما يجي معه، سبحان الله، دائما موجود حمام يجي بيتك. أحيانا تلقى موجود حمام ترى يجيك أبو العريس. دائما أنا أحذر اللي موجودين عندهم مثلا حمام بالبيت، أقول ترى راح يجيك أبو العريس. احنا نسميه أبو العريس ولا هو جرذي، هو الجرذ بعضهم يسمونه، متعلق بالحمام. أنا كان عندي تقريبا شبوك اللي تشوفونه نصف فوق 7 أو 8 شبوك، بعت ما خلاص عندي إلا شبكين. انخفض عندي أبو العريس تقريبا إلى 80%، موجود لكنه الحين انخفض بشكل غير طبيعي، لأن ما بقى عندي أصلا إلا شبكين. أنا بالنسبة لي أنا شبكين حمام والبقية الدجاج، فما هو ما يجي مع الدجاج، ما يتأقلم مع الدجاج، والدجاج إن شافته راح تدقه. عكس الحمام، الحمام أحيانا يقوم عن بيضته ويقوم عن فرخه وياكله. لما أقول لكم قبل شوي عن أبو العريس، مشكلته إنه متطور هو من ناحية السم، لكن في سم جدا فعال. لأنه مشكلته لو حطيت له سم وأكل ومات سبحان الله يدرن بقية قطيع، لأنه يقدم نفس القرابين سبحان الله، فيدرن عن إنهن فيه سم سبحان الله. يقدم بمعنى مجموع 20 25 يقدم، إذا أكلن ومات ما يأكل بقية قطيع. لكن في سم احنا بنزله جدا ممتاز، يأخر عملية الموت بنفس الوقت يخلي يأكل جميع القطيع. يقعد تقريبا أزود من 24 ساعة، يقعد يومين. جدا جدا ممتاز، اسمه بومة، بنزله الحين جدا ممتاز. وإذا جاي يموت ما يموت داخل الصندوق أو تحت، إذا صار بالبيت تحت الكنب، لا يطلع يموت برا، يدور أكسجين، يسوي له نقص أكسجين. بنزله الحين بإذن الله. هذه نصيحة. طبعا السم قبل شوي يجي على هيئة مكعبات، لا تلمسه بيدك، هذه أول شيء، لأنه راح يدري إنك لمسته سبحان الله. ثاني شيء لا تحطه عند الحمام بالأرض، لأنه يجي على هيئة مكعبات نفس ما قلت. وانتبه له، أو تحطه عند الدجاج، مكان مفتوح يحرث به الدجاج. انتبه. النصيحة الأخرى بعطيكم حركة. هذا الجركن عندك نفس هذه جحلة ماء مضبوط، نفس الطريقة هذه، حط بها السم واقلبه مكان الصندوق. طلع واحد من الصناديق واقلبه وحط بها السم وبسطه، واقلبه كذا بهالطريقة هذه، لأنه تبي تجذبه الريحة سبحان الله، وبيجي ويدخل ياكل منه وبيطلع. فالحركة هذه افتكيت إن حمام ما ياكل منه. كذلك الدجاج، اقلبه بالذات صار عندك صناديق عند الحمام، اقلب هذه اجعله خلع على من داخل، اسحب صندوق وحطه مكان الصندوق، حط بها السم وخلاص. ان شاء الله نوصلت المعلومة. شكرا جزيلا.